من الحاجات الجميلة قوي اللي حاصلة في حياتي ان انا عندي جروب لذيذ قوي من الشباب في اوائل كده العشرينات. فمجموعة بحبها قوي وبنتقابل كتير، بنتكلم مع بعض، بنصلي، بنخدم مع بعض، بنروح نتحرك نخدم خدمة جميلة قوي ربنا حطها على قلوبنا. ففي مرة من المرات واحنا قاعدين سألتهم سؤال كده، قلت لهم هو بأمانة كده يا شباب اصحابكم بيقولوا عليا ايه؟ فاتخضوا كده، في اللي اتخض واللي قال لي نقول يعني عادي. فقلت له اه يا عم اقول. فقال لي يعني بصراحه انا حاسس ان انتوا كلكم عايزيني اقول. طيب، قالوا لي حد منهم قال لي بصراحه يعني هم حد قال ان انت كان فاكرك يعني وحرام كان خايف مني جدا، كان فاكرك تنك وشايف نفسك وكده، بس بعد ما اتعامل معاك قال لا لا خلاص ما طلعش كده. وبعدين حد تاني قال يعني بصراحة في ناس قالت كذا كذا كذا، وقعدوا يحكوا معايا. مش هقول لكم بقى كل اللي اتقال، مش فضيحة هي يعني. بس بعديها قلت لهم طب انتوا بتشوفوني ازاي؟ انتوا بتقولوا عليا ايه؟ انتوا اكتر ناس جت قعدت قضت معايا وقت. انا بشوف شباب كتير جدا جدا بحكم شغلي وخدمتي وحياتي، فبقابل ناس كتير، وطبيعي ان اللي بره يبقى مش عارفني قوي، بس انتوا بقالكم معايا سنين، بتقولوا عليا ايه؟ قالوا كلام حلو الحمد لله. بس قالوا لي لا بصراحة انت مش زي اي حاجة من اللي بتتقال بره. واليوم ده عملنا حاجة جميلة قوي، جبت ورقة لكل حد وكل حد كتب حاجة حلوة شايفها في اللي جنبه، وكان وقت حلو قوي قضيناه مع بعض. الحقيقة السؤال ده قلت لهم هو مش سؤالي، هو سؤال الرب يسوع بنفسه. ما سألوش للناس كلها، سألوا للتلاميذ. زي ما انتوا عارفين رب يسوع كان عنده 12 تلميذ، قابل ناس كتير، شاف ناس كتير، بس في ناس معينة دعاها بالاسم، تعالى اتبعني تعالى اتبعني. والتلاميذ دول زي كأنهم كده الشلة بتاعته، الجروب بتاعه، بيتحركوا مع بعض، بيعملوا معجزات وبيشوفوها. والرب يسوع ياخد منهم كام حد ويقول له تعالى أنا عايز أوري لك حاجة معينة. عملوا حاجات كتير جدا جدا جدا، وقضوا سنين وسنين وسنين مع بعض. وسألهم سؤال قوي قوي، والسؤال ده هو اللي نفسي أتكلم فيه النهاردة. قال لهم من تقولون إني أنا؟ برحب بكم في سلسلة جديدة من حلقات ولو هي مجموعة من الأسئلة اللي هنكون بنفكر فيها مع بعض. سؤالي النهاردة ليك للي بيتفرج واللي متابعنا دلوقتي، لو عندك شك، لو عندك جواك شك، وما أكثر المؤمنين اللي دلوقتي من كتر الأسئلة اللي عندهم تجاه ربنا، والأسئلة اللي ما تعرفش هي طالعة من جواهم ولا بيقلدوا بس السؤال ده وخلاص، ابتدى يحس لا يا رب أنا محتاج أفهم وتثبت لي علشان أعبدك. أنا محتاج أشوف وأصدق علشان أتبعك. أنا محتاج أقتنع علشان أعيش ليك. في يوم من الأيام بمناسبة التلاميذ، بعد ما المسيح قام من الموت، وده إيماننا المسيحي إنه غلب الموت وغلب القبر وقام مرة تانية، وإيماننا المسيحي بيكمل إن الرب يسوع هيجي مرة تانية، وكل ركبة وكل لسان هيعترف إنه هو رب. بعد ما قام راح للتلاميذ، والتلاميذ كلهم حسوا إيه ده يا معلم أنت قمت فعلا، إيه ده؟ ما عدا واحد قال إيه؟ هو ده المعلم بجد؟ أيوة يا ابني، أيوة هو. لا معلش انا مش مصدق قوي. حد عارف ده مين؟ لو عارف ده مين اكتب لي كده بسرعه في الكومنتس تحت قبل ما الناس تكتب وتقول. الشخص ده اسمه توما. حتى حرام لزقت فيه توما الشكاك، يعني لزقت فيه للابد، زي متى العشار كده، يعني حاجه لبست فيه للابد. توما الوحيد اللي كان واقف كده وحس لا لا معلش، هو انت رب يسوع بجد؟ ايوه. طب معلش ممكن توريني مكان المسامير؟ وبمنتهى الوداعة الرب يسوع يوري له، فتوما يحس ايوه انت المعلم، ايوه يا جماعه ده المعلم. طبعا كل التلاميذ حاسين يا سلام دلوقتي بقى هو المعلم، ما هو قال لك. بس الرب يسوع بيرد عليه رد قوي جدا، يقول له لانك شفت يا توما امنت، لكن طوبى او يا بخت من امن ولم يرى. يعني في يا شباب درجه من الايمان اسمها ان انا مصدق حتى لو ما شفتش. وخليني اديكوا مثال سريع قوي قبل ما اتكلم في الموضوع ده. للي منكم يعني ان شاء الله يكبر كده ويبقى داخل على جواز وعايز يشتري شقه، لما تروح ارض لسه بتتبني او شقه او عماره لسه بتطلع،
يقول لك ايه؟ ادفع لي دلوقتي. انت بيبقى عندك احساس انه ايه؟ ماشي هدفع. طب افرض انت بتدفع الاف وملايين الجنيهات من قبل ما العماره تطلع. لو واحد صاحبك مسافر وعايزه يجيب لك تليفون او موبايل من بره مصر، انت بتدفع قبل ما الموبايل يجي. انت عندك ايمان ان اكيد الموبايل هيجيلي، اكيد العماره هتطلع، اكيد العربيه اللي انا دفعت فيها كل المبلغ ده اكيد هستلمها من الاجانس. ازاي عندنا ايمان قوي قوي بالامور الارضيه ونيجي في الامور الروحيه وريني عشان اصدق؟ هتتعب قوي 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 لو كل مره عايز تتبع ربنا في حاجه تقول له وريني علشان اصدق. خلينا نشوف جزء من الكتاب المقدس بيحكي عنه متى في إصحاح 16. بيقول كده: ولما جاء يسوع إلى نواحي قيصرية فيلبس سأل تلاميذه قائلا: من يقول الناس إني أنا ابن الإنسان؟ فقالوا، مين بقى اللي قالوا؟ التلاميذ قالوا: قوم بيقول يوحنا المعمدان، إن أنت يوحنا المعمدان. آخرون بيقولوا إن أنت إيليا. آخرون بيقولوا أرميا أو واحد من الأنبياء. يعني بص حضرتك، إحنا سمعنا الناس بتقول كده وافتكروا إنه الحديث خلص. نفاجأ إن الرب يسوع بيسألهم سؤال يزنق أكتر. قال لهم: وأنتم من تقولون إني أنا؟ يا ترى أنتوا يلي عارفيني، يلي قضيتوا وقت معايا، بتقولوا إني مين؟ يرد واحد من التلاميذ: أجاب سمعان بطرس وقال: أنت هو المسيح ابن الله الحي. فأجاب يسوع وقال له: طوبى لك يا سمعان، يعني يا بختك يا سمعان، يا بختك يا بطرس، إن لحما ودما لم يعلن لك لكن أبي الذي في السماوات. بيكافئ الرب يسوع إيمان بطرس بيه بمكافأة قوية قوي، رهيبة قوي، كبيرة قوي. مش برافو عليك وخلاص، بس بيكمل وبيقول له: نتيجة إيمانك بيا، بصوا المكافأة اللي جاية دي، نتيجة إيمانك بيا بقى، وأنا أقول لك أيضا. يعني يسوع بيقول لبطرس: أنت بطرس، وعلى هذه الصخرة أبني كنيستي، وأبواب الجحيم لن تقوى عليها، وأعطيك مفاتيح ملكوت السماوات. فكل ما تربطه على الأرض يكون مربوطا في السماوات، وكل ما تحله على الأرض يكون محلولا في السماوات. أنا متخيل لو أنا مكان بطرس حس إيه ده؟ يعني أنا اترقيت جامد قوي. أنا كل ده عشان بس صدقت فيك؟ لأنك صدقت فيا عليك هبني كنيستي، وأبواب الجحيم لن تقوى عليها. طبعا اللي منكم قاري شوية في الكتاب المقدس، أو اللي منكم عارف شوية العهد الجديد، يعرف إن بطرس ده أنكر المسيح. يعني حاجة من الحاجات اللي لزقت فيه برضو إنه بطرس اللي أنكر المسيح. بطرس اللي أنكر المسيح، وفضحته كانت كبيرة جدا. بس عايز أقول لك إن بعد إنكاره للمسيح، الكتاب بيقول لنا حتة آية كده صغيرة فظيعة. بيقول لنا إن بعد ما أنكر المسيح ندم وبكى بكاء مر. يعني عياط بمرارة، لأنه أنكر المسيح اللي عمره ما أنكر بطرس. وتكمل القصة إن بطرس واحد من الناس اللي في وعظة يجيب 3000 نفس، وفي وعظة يجيب 5000 نفس، وفي وعظة وفي مرة يزنقوه ويقولوا له لو اتكلمت مرة تانية هنصلبك. يقول لهم: انتوا اللي صلبتوا المسيح ربي وإلهي. يعني حاجة فظيعة، حاجة رهيبة. بطرس اللي أنكر. طب تعالوا نكمل مع بعض ونكمل كلامنا. والسؤال بيقول: لو الرب يسوع بنفسه قدامك بيسألك يا ترى انت بتقول اني مين؟ فينا ناس قاعدة دلوقتي وفينا ناس بتتفرج علينا دلوقتي بتقول: بصراحة يا رب انا مش قادر اقول انت مين، لاني عندي شك ان انت فعلا الطريق والحق والحياة. فينا ناس ممكن تقول له: بصراحة يا رب انت صورة متعلقة عندنا في البيت، انا عمري ما اختبرت يعني ايه علاقة حقيقية معاك. فينا ناس ممكن تقول: بصراحة يا رب بعد ما وافقت ان حد غالي عليا قوي يموت، أنا ما بقيتش عارف أنت مين. أنت حنين ولا قاسي؟ أنت أب جميل وصالح ولا أنت إله شرير؟ فينا حد ممكن يقول: بص يا رب أنا بعد اللي حصل في بلدي، وبعد اللي حصل معايا، وبعد الغربة اللي احنا بقينا عايشين فيها،
أنا ما بقيتش قادر أصدق أو قادر أعيش إن أنت فعلا بتهتم بيا زي ما بتهتم بالعصافير، زي ما الكتاب المقدس بيقول. ناس كتيرة جدا جوانا أسئلة وجوانا حيرة. يا ترى لو سألك وانت بتقول عليا مين؟ نسيت أقول لكم حتة مهمة جدا. عندنا في مصر مثل شعبي جميل قوي يقول لك تعرف فلان؟ أعرفه. عشرته؟ لا، تبقى ما تعرفوش. مثل غريب قوي، مثل فيه بقوله بيتقال وحاجات غريبة جدا. تعرف فلان؟ أعرفه. طب انت عشرته؟ عشت معاه؟ شفته؟ اتكلمت معاه؟ حكيت معاه؟ بصراحة لا، يبقى ما تعرفوش. ازاي ممكن تقدر تقرر هو مين هذا الإله اللي بذل نفسه عن الجميع وانت ما تعرفوش؟ ازاي ممكن تطلق على نفسك مسيحي؟ وعايز اقول لكم حاجة يا شباب، المسيحية مش لفظ في البطاقة، مش خانة في الديانة. المسيحية الحقيقية فكر حقيقي، بعيش حياة بتقول لأ للخطية، بعيش حياة بساعد غيري يكون أحسن. اوعوا تفتكروا إن احنا عندنا أي حاجة بتقول إن غيري وحش وأنا تحفة. بالعكس، احنا بنحب. المسيح حتى بيعلمنا نحب أعدائنا ونحب اللي بيسيئوا إلينا. ليفل عالي قوي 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 من الحياة، ما هياش بس طقوس أعملها ولا كنيسة بس أحضرها، هي حياة حقيقية بتعيشها كل يوم ومع كل حد. عشان كده لو بيسألك بتقول إني مين، عايز أختم معاكم بالسلايد الأخيرة دي، وبحب قوي أطلعها، إنه إيديه مفتوحة وإيديه ممدودة لأي حد عنده سؤال أو عنده وجع أو عنده شك في حاجة معينة، جاي يقول لك ثق فيا، صدقني وهتشوف. عارف إن ناس كتيرة دلوقتي بتسأل أصدق فيه يعني أعمل إيه؟ يعني أعملها إزاي؟ تصدق فيه يعني تصدق كل يوم إنك بتعبد إله حي، وهو حي في وسطينا دلوقتي. حتى لو أنت بتتفرج عليا من أي وقت تاني أو بتتفرج بعد ما الفيديو ده نزل، هو إله حي. من أول ما بتدعيه بيسكن قلبك، مش بس يسكن حياتك لكن كمان يسكن قلبك. وهيوصل بيك الحال إنك تقول زي ما بولس قال في العهد الجديد: لكني عالم بمن أمنت. I know him. أنا عارفه كويس قوي. وهتستغرب ليه لما بقابل حد يقول لي لا ربنا حنين. هتفاجأ ان في يوم من الايام ممكن تقابل شخص قاعد في جنازة حد غالي قوي عليه، تيجي تعزيه يقول لك لا الرب صالح. تقول ايه ده؟ ازاي واثق في صلاح الله وانت في موقف صعب؟ تيجي تقابل حد تاني لسه سايب شغله ومش عارف هيدفع اقساطه منين ومصاريفه منين، تقول له انا بصراحة مش عارف اقول لك ايه، يقول لك ما تقوليش حاجة ربنا امين جدا. تقابل واحدة ما بتخلفش بقالها كتير جدا وتيجي تقول لها انا عارف ان انت اكيد نفسك في طفلة، تقول لك لا انا واثقة في ربنا. تيجي في حد تاني بيمر بوقت صعب او بيمر بتحدي كبير جدا كبير قوي عليه هو وعيلته واسرته، ويقول لك انا متأكد ان لينا اب سماوي بيضمن حياتنا ويضمن مستقبلنا. ايه ده؟ هي العالم دي مجانين؟ هي العالم دي ما عندهاش وعي؟ هي العالم دي مش مدركة ان هي عندها كذا مصيبة؟ لا، العالم دي مدركة جدا، لكنها عندها ادراك اعلى في الاله اللي اعلى من الظروف. وهو ده اللي جايين نشجعكم عليه النهاردة. جاي اشجعك قرب من الاله ده، حبه بجد، اتكلم معاه وانت سايق وانت بتتمشى وانت داخل مشوار رايح عندك حاجة، اتكلم معاه، ادعيه في قلبك. اوعى تتزنق وتتحوج له بس قبل الظروف الصعبة. عارفين الناس دي قبل الظروف الصعبة نبدأ نصلي ونبدأ ندعي ونبدأ نتكلم ونبدأ نقول ونبدأ نفتكر ربنا. تعدي الظروف الصعبة تنساه، ولا كأنه كان أمين معاك ولا كأنه كان صالح معاك. عشان كده نفسي قوي أدعوك النهاردة لما يجي يقول لك من تقول إني أنا، تقول له أنا متأكد إنك يسوع المسيح ابن الله، صورة الله، كلمة الله الظاهرة في الجسد، جيت على الأرض ومت على الصليب وقمت وجاي تاني، وأنا مصدق إنك جاي تاني، وبصلي إن يوم ما تيجي تاني أبقى واحد من الناس اللي بقولك أمين تعالى يا رب يسوع. طال انتظارنا، طال اشتياقنا، مشتاقين إن احنا نكون بنعيش معاك في السماء حياة أبدية. نفسي أشجعك جدا لو نفسك حد يمشي معاك المشوار ده، ابعت مسج على البيج دي، قول أنا محتاج حد يساعدني أقدر أدرك عظمة ربنا، محتاج حد يساعدني يمشي معايا المشوار أعرف الإله الحقيقي ده مين. ابعت لنا، قول لنا أنا تعبت من الحياة المزيفة،
انا نفسي اعيش حياه حقيقيه. امين. نفسي احيي كل حد فيكم عنده استعداد ان هو ياخد الخطوه دي. من كل قلبي بحييكم، والسما بتفرح بخاطي واحد بيتوب. امين.